طه. ها. شبيك؟ تعال شوف هاي ترند، شوف هاي يسوي بابا. شبس. شبس حلو. ويحط بيه خس وكنتاكي. زين حلو. وصلصات. صلصات وصلصات. شنو رايك نسويه؟ يا تجيب شبس. وعلى شنو تجيب شبس؟ ها. فتشي. نجيب شامية فتشي. شوفوا ما شاء الله بيها هواية. اول شيء نخلي خس ونخلط، بعدين نخلي زيتون ونخلط، بعدين نخلي finger ونخلط، بعدين نخلي الدجاج مقرمش ونخلط، بعدين نخلي كاتشب ومايونيز وشوية كاتشب، وصارت جاهزة. وكان تكمل الاكلة. بوعوا وزنها ونقول بسم الله. ناخذ شوية دجاجه وزيتونه. لا يا ريزو، وجبة دسمة فول خبل. جرب استاذ طه. قمت ابطك. ها. صدق ريزو. ريزو. شوف هاي بابا بيت شمس. فتشي.